اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم؟ وليداتكم؟ معز عليكم؟ ايوا الحمد لله يا ربي. فيديو جديد، نهار جديد. ولا كنتي اول مرة كتشوفي القناة فمرحبا بك والف مرحبا. ما تنسيش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. ولو وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش واحد ال commentaire بحال قلبك. فيديو جديد، نهار جديد. فيديو ديال اليوم اختي بديتو لكم الشقا والنقا. هنا البنات راه حنا هزينا دردقنا اليوم على الدار كامله، صبنا اختي الطلام، طفقنا بكري، صبحنا حادقين. الروتين اختي ديال نهاية الاسبوع، هاد الكتاب ان شاء الله يا ربي نحطو معكم اليوم. نشرنا قلت لكم البنات الطلامط هما الاولى والمخاد طلعناهم للسطح. هنا اختي راه حنايا هزينا السدادر. اما كنبغيش البنات نطول معكم هكا la vidéo باش ما يجيكمش هكا طويل. اختي شوفوا ليا اختي مزيان ونقا ولو يكون يبقى. شوفوا لي البنات هاد الزليج تبارك الله ملي كيتسيق كيولي هو هذاك، ولكن ملي كيكون مكرفص ما نقولكش اختي ما تشوفيش فيه لله. ايوا الحباب ديالي دخلت غادي نوجد معكم طريقتي في الدجاج المحمر، طريقه مبسطة واهم حاجة بنين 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 بزاف البنات، وما يصدقوش نتوما اللي مطيبينو كانها شي طباخه اختي محترفه مطيبه. تبعوا لي البنات الطريقة ما عمرها تحشمكم مازال. اول حاجة خديت البنات القزبر ومعدنوس وستة ديال الفصوص ديال الثومه مع شوية ديال الملحة، لان الدجاج déjà عندي مرقد بالملحه. بعد ما غسلت الدجاجات رقدتهم بواحد ثلاثة الحامضات مطحونين في ال Moulinex مع شوية ديال الملحة الخلال البنات لانه كيطرطق الدجاج. ورقدتهم البنات وغسلتهم شللتهم خليتهم تقريبا شي 8 سوايع هكا في الملحة والحامض. خديت البنات هنا القزبر والثومه وشوية ديال الملحة دقيتهم في المراز. اهم حاجة البنات دقوهم في المراز، درتهم في ال hachoir داك ولا ال Moulinex، الربيع كيفقد داك الذوق ديالو ما كيجيناش هكا الدجاج ديالنا زوين. درت هنا البنات معلقه ديال الابزار، معلقه ديال السكينجبير، شوية ديال الملون الخرقوم، جوج ديال الضامات ديال السمن. هنا البنات انا ما عندناش السمن، ولا ما عندكمش بلاش انيليو عليا السمن. والحاجة اللي كتخلي الدجاج كيجي كيحمق وشرموله فنه هي البنات جمعوا شرموله، ما تجمعوهاش بالماء، تجمعوها بالحامض. هنا البنات انا راه عصرت واحد الحامضه كبيرة عطاتني واحد نص كاس ديال الحامض معصر هنايا. وهنايا البنات كنجمع شرموله كيما شفتوا ديالي بداك الحامض مزيان. كنحاول انا البنات هنا كنضغط على داك كنور ديال السمن، كنحاول كنضغط عليه هكا باش كيدخل ليا مع داك التشرميله ديالي مزيان. كتجي البنات هاد الشرموله غزاله وبنينه بنينه بزاف، كتجي بداك الدجاج هكا مشرب وبنين. صافي البنات كناخذ الدجاجة ديالي كنبقى هكا البنات كنحاول كندخلهم داك التشرميله هكا مزيان، كندخلها لهم داك العظيمات هكا لداخل، وكنحاول كنحشي داك الشرموله هكا بين داك الجلدة والجلده باش كتجي كلها ملبسه ليها هكا بداك التشرميله. كيجي داك الدجاج هكا كيف ما شفتوا البنات، كنحاول كندخلها بين داك الجلدة واللحمة، كنحاول كندخلها هكا شرموله مزيان. وناخذ هنايا البنات موس وغادي ندير لها واحد جوج تقبات هكا من الفوق باش داك الصدر البنات كيجي هكا حتى هو شارب الملح، ما كيجيش باسل هكا من الداخل. شوفوا البنات انا دائما كندير واحد جوج تقبات هكا من الداخل، وكنحاول كنعمرهم هكا بالشرموله ديالي مزيان باش كتشرب لي مزيان. واخر حاجة البنات كنحاول كنطرطق هكا الدجاج من اللور، كنطرطق له داك العظيمات باش ما كيطرطقليش هنا في الطياب. واخر حاجة كتبقى هي مرحلة ديال التكتافه البنات اللي كلكم تبارك الله عليكم كتعرفوها. هنا البنات انا راني تحذف لي داك المقطع بعد ما شرملتهم بجوج، غادي نقبض البنات مازال الخيط وغادي نكتف لهم رجليهم. واخا دخلت لهم ديك خلفت لهم رجليهم مازال هنا البنات راني كتفتهم بواحد الخيط. صافي ديك الشرموله كنخويها عليهم من الفوق. هنا البنات كناخذ واحد الطنجره، صراحة الله كنت حايره فاش غادي نطيبهم. مشيت طلعت البلاكار الفوق عند ماما، بقيت كنقلب حتى نلقى هاد الطويوه هادي اختي راها تقريبا ليها شي 30 عام وهي عند ماما تبارك الله. شوف المحافظة كيكون الحكام ونلقى شوف تبارك الله كيف مازال دايرة. وهزت ليا كنت غنطيب دجاجه بدجاجه تبارك الله، هادي هزت لي جوج دجاجات دفعه واحدة. صافي البنات هنا كنقطع جوج بصلات مشلضين كنشلضهم، وكندير هنايا نص كاس زيت بلديه ونص كاس زيت رومية من المجموع كاس ديال الزيت مخلط. وصافي وكنقبض داك البانيو اللي شاط لي فيه شرموله، كنزيد فيه هكا الماء وكنخوي على الدجاج، ما كنخويش من الفوق باش ما كنبسلش الدجاج ديالي، كنبسلو داك التشرميله ديالو. كنزيد المهم مع الطرف مع الجنيبات. وكنحاول البنات هنايا كنحشي هنايا. العود ديال القطيب ديال الشوا مع الجنيبات مع الصدر، باش هنايا البنات ما باش الصدر كيدخل ليا هنايا فيه الطياب. هنا البنات غنخلي الدجاجة ديالي على عافية مهيله تقريبا مده 35 دقيقة على الصدر كيطيبوا، ما حولتهم ما والو. هنايا البنات ما تحاولوش تسدوا الكوكوط، خليوها من نفسها هكا. صافي البنات هنا من بعد ما طابوا ليا الدجاجات ديالي سليتهم وزدت هنايا البنات البصله كيف ما شفتوا. هنا زدت البنات 2 كيلو ديال البصله. صافي البنات كنبقى هنايا كنقابل كنقابل هنايا الدخميره ديالي، ما كنحيدش كاع يدي عليها. صافي البنات كنبقى بالتحراك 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 هنايا حتى تنشوف هنايا البنات الدغميره ديالي وقفت وبقات لي هنايا فيها الزويته. هاد الوقيته البنات الدغميره كانت وقفت ليا، ونسيت البنات راني زدت الكبادي، راني غير بقيت غادا في المونتاج نسيت ما ذكرتهم لكمش، راني كنت زايدة الكبادي زدتهم مع الدغميره. صافي الدغميره ديالي وجدت. هنا البنات انا الدجاج راه ما دخلتوش ما حمرتوش في الفران، لانني صراحة الله كيجيني ان شي حاجة الدجاج محمر في الفران كيجي ناشف. هنا البنات راني قليت الدجاج في الكوكوط، بغيتو يجي الدجاج ديال العراسات 100%، بغيتو اختي يجي مشارب مقلي مقرمل من داك الشي الرفيع. صافي البنات تبارك الله الدجاجات ديالي هما وجدوا بعد ما قليتهم. هنا البنات قليتهم ملي كنقليهم في الزيت كنجي نزيد مع الدجاج ضروري كنزيد واحد 2 معالق ديال الزبدة باش كيجي داك الدجاج هكا بنين. صافي البنات الشليضه شوية ديال الفريت زويتينات. خلاص اختي المساند الرسمي في هادشي هو المناضه. ايوا كنتمنى ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الدجاج محمر ديال اختي. وهنايا اختي اخر حاجة غادي نختمها الله غدا لي تتمات الفيديو. اكيد البنات تبارك الله الناس فاس ولا من غير فاس اللي جاو الفاس عارفين هاد البلاصة شنو سميتها البنات. هنا اختي راني غادا في الطاكسي، هاد البلاصة سميتها باب الماكينة البنات. اختي اليوم اخيرا اختي حل الحنان غادي نهبط اختي نتسارى في فاس. الله اختي فرحانة واخيرا غادي نخرج اختي من داك الجو ديال الدار ديال الطياب والشقا والتصبان والنشير. صراحة البنات وقالت تقريبا هادي شحال ما عمرني شاركت معكم هكا شي خريجة هكا خرجت كنشاركش معكم، لان البنات كتجيني حشومه كنصور الناس ولا نشدهم. ولكن اختي اليوم زعمت اختي خارجه، بما انني خارجه بغيت نديكم معايا في هذه الخريجه. صافي اختي هنا اخيرا البنات هذه باب المدينة اختي. شوفي لي اختي فاس تبارك الله. واخا انايا راه هذا كانت البنات هنا هذا النهار المدينة راه ما عامراش بزاف، موفه تبارك الله كتكون المدينة عامرة. شوفي البنات دخلت المدينة عرفتي شنو نقول لكم، صراحة فاس زوين زوين بزاف تبارك الله. المدينة ديالنا كاملين زوينين، غير هي البنات كيبقى اي واحد كتبقى عنده المدينة ديالو عزيزه. وانا اختي فاس المدينة المسقط الراس ديالي فين كبرت وتربيت وقريت، كتبقى مدينتي اختي عزيزه عليا واي واحد عزيزه عليه مدينته. صافي البنات هاد الوقيته هادي انا راني في الطالعه الكبيرة هابطة اختي، بغيت نشد معاكم السمسعه هنايا انا وولدي ها هو كيدير لكم حتى هو bye bye اختي كيسلم عليكم. صافي البنات هنا هابطين، راني شوية كنصور معكم شوية نقطع شوية نصور معكم شوية نقطع معكم شوية. شوفوا البنات تبارك الله فاس فيها المآثر التاريخية راه غنية هي على التعريف، البازارات فيها المآثر على من ما قلبتي تبارك الله كتلقايه فيها. شوفوا لي البنات هاد البازارات فيها الحوايج. هنا البنات الوقيته وقفنا كنشوفوا الشينار داكشي هنا الوارن ديال 70 درهم غزالين راه خدينا البنات. غير هنايا في هاد الفيديو راه ما غاديش نشارك معكم المشتريات اللي خديت من المدينة حتى ان شاء الله الفيديو الجاي عاد نشارك معكم شنو شريت من المدينة. خلاص البنات هنا بلاصة الفخار، شوف تبارك الله البنات هاد الساقيه الصغيرة الزويونه تبارك الله عنده دارو هكا. شوف البنات السيكان ديال الجلدة عرفتي تبارك الله على من ما قلبتي. هنا راه جهة العطارين جهة النحاسين النجارين تبارك الله. عرفتي استمتعت البنات في هاد الخريجه صراحة الله كنت محتاجاها بزاف. صراحة انسان تيبقى بين داك 4 الحيوط كيحتاج هكا مرة كيرفع على نفسه، مرة هكا ديك الخريجات كيما كنقولوا كنحيدو شي فين يجي شي. صافي البنات هاد الوقيته هادي اللي راحنا هابطين راحنا قريبين اختي لمولاي ادريس. هنا البنات راه الدخلة ديال مولاي ادريس الدخلة ديالو. شوف البنات الدخلة د مولاي ادريس كتكون كتباع هاد الحلوة هكا ديال داك الحلوة ديال الكاوكاو معسله وداك الحلوة هكا الفلاليه. شوفوا ليا البنات تبارك الله الطرز كلشي. هنا البنات عرفتي ملي كتوصلي هاد البلايصه كضربك واحد الريحة ديال البخور ديال العود القماري. شنقول لكم البنات واحد الريحة الصرغينه مخلطه بالمسكه، شنقول لكم الريحة كتحمق. هنا البنات. ضريح مولاي ادريس. هنا دخلنا البنات. اول حاجة اختي ملي دخلت من الباب هي حيدت القشرة ديالي. راكم عارفين البنات اللي وصل مولاي ادريس راه ممنوع تدخلي هكا بسبادرين ديالك، ضروري احتراما للضريح كتحيدي السبادرين ديالك وكتحطيه في واحد البليصه مخصصة هكا للاحذيه، عاد كتدخلي هكا. انا البنات حتى التقشيرات ديالي حيدتهم من رجلي، انا ولدي هنا كنشربوا المياه. صراحة الله شنو نقول لكم البنات، ما تقوليش القضية ديال الاضرحة ولا هذا، ولا انما مولاي ادريس راه معروف، الناس كتجي له من لاين ولاين. صراحة ملي كتوصلي لهاد البليصه كتحسي بواحد الراحة نفسية، واحد الهدوء، واحد الطمانينة من عند الله سبحانه وتعالى. ماشي غير انا وانما الناس بزاف، الناس اللي كيجيو لهنا كيحسوا بها. تبارك الله البنات، معلمه تاريخية، شنو نقول لكم، فتبارك الله راه معروفة، التاريخ ديالها كيشهد عليها. شوفوا البنات هنايا وصلنا للضريح فين مدفون مولاي ادريس. شوفوا البنات هنايا القبة كيف ما كنقولوا. صافي البنات بقينا هنا كنشوف تبارك الله الناس كياخذوا تصاور تذكارية، خدينا هنا تصاور تذكارية. شوفوا البنات على معالم تاريخية وعلى زخرفه فيها تبارك الله ما شاء الله، كيف ما كنقولوا تسلم الايادي. تبارك الله اللي بناو هاد المعلمة. شوفوا البنات بعد ما جلسنا روحنا هنا البنات، رحنا صلينا العصر، الله يتقبل منا ومن الجميع. صلينا العصر هنا في مولاي ادريس، راه ما كانش عامر بزاف، انما الوقيته ديال العطلة تبارك الله راه كيجيو الناس من لاين ولاين. انا كنحاول اختي كندير لكم واحد الجولة خفيفة، شوفوا تبارك الله الضريح كيفاش داير. شنو نقول لكم ما شاء الله. وصافي البنات صافي خرج الجولة ديالنا كانت انتهت من الضريح. خرجنا البنات هنا مباشرة اتجهنا للعطارين، خدينا شي تويشيات كما كتعرفوا. هنا العطارين البنات بزاف الحوايج رخاصين فيهم. هنا بندوش لقينا ناقص 5 دراهم، داك المشاطي، الكيوسه، داك الصابون البلدي، البخور، داك السنيسلات، اي حاجة لقيناها ناقصه هنا البنات بزاف. كلشي تبارك الله ناقص في هاد البليصه. تقدينا منها شي حويجات، قلت لكم ان شاء الله يا ربي حتى الفيديو الجاي عاد نشارك معكم داكشي اللي تقدينا من العطارين، العطار، البخور، داكشي ديال الفخار، داكشي شنو نقول لكم. هنا البنات اخيرا اختي بعد ما كنا طالعين من المدينة تبارك الله ما شاء الله يا ربي، الحمد لله الذي لا تعد ولا تحصى نعمه. بداتنا اختي امطار الخير، كان الجو زويون، ولكن الحمد لله على الشتيوه معاها كل خير. هنا كيسالي الفيديو ديالي، الى فيديو.